شوف لما ترفع يدك وتناجي ربك وتكلمه، ترى لا تحتاج إلى رفع الصوت، لا تحتاج. ترى همسة التضرع تفتح لها أبواب السماء. زكريا بصوت خافت، نداء خفي: رب إني وهن العظم مني، فأتته البشارة بيحيى. ابن القيم يقول: إخفاء الدعاء يدل على أن صاحبه قريب من الله سبحانه وتعالى، ودليل قربه أنه يدعو بصوت خافض. الصحابة يسألوا النبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، أربنا قريب فنناجيه أم بعيد فنناديه؟ وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. قول يا رب بس بصدق وتيقن أنه يسمعك وحيستجيب لك.